هذه ان شاء الله ديال المحنشه. بسم الله على بركة الله. حتى هي معلقه ديال الزبدة، انا خاص فيها مزيانه، الزبدة الممتازة، ديروا الزبدة اللي مزيانه البريوات ولا المحنشه. عندي معلقه ونص ديال المسكه الحرة، معلقه صغيرة هاد المعلقة هادي. عندي معلقه عامرة مزيان ديال القرفه، المحنشه هي اللي كندير لها القرفه، تعطيها واحد المذاق زوين. عندي الشصيه ديال الزهر، عندي كاس هذا اللي كتشوفوا راه العود، فاش كنبغيو نقطروا الزهر كيقول لك ديري القرعة فيها العود، هذا العود صافي تسالى لي وقته. هذا ان شاء الله نقطر شوية. بسم الله على بركة الله. صافي كنوليو حنا نتحكموا في العجينة ديال العقدة ديال اللوز ديالنا كما بغينا. تبارك الله ما شاء الله. بسم الله. صافي ما خصها حتى شي حاجة، العقدة ديالنا هي هذيك. صافي حتى هي ندير لها نفس الطريقة، نديرها في البلاستيكه. كل ما باتت كيطلقوا فيها ديك المسكه الحرة، الزهر. هذه العقدة ديال المحنشه دايرة فيها 13 غرام باش تجيني هي هذيك. انا على المرة الاولى صافي كنصوبها نيشان، كندير جوج خدمات. كنحطها بحال الشكل هذا. المحنشه كندير فيها 13 غرام هكا، فاش كتسبقي كلشي بحال هذا الشكل هذا كتوبي كلشي كيجي الخدمة ساهله، ما كتجيش صعيبة كتكوري عاد تخدمي عاد. دابا صافي باش حلبت هاد المحنشه هي الاولى. دابا جبت الورقة وهي خليوها ملمده في ميكا مزيان باش ما تمشيش تنشف الورقة وتضيع. بسم الله على بركة الله. غنبقى نجبد غير شوية بشوية. عاوتاني نولي نلفها هكا في ميكا باش ما تنشفش الورقة. بسم الله. صافي كنشوفوا واش هي هذيك مقاده وكنقطع هكا. صافي وغنكمل. الدراري بسلامتهم ما كيخليو والو، ضيعوا لي المقص، حيدوا لي اليد وانا كنقول مالو. صافي كنجيب هادو كاملين كنحيدهم. هاد الناشفين هادو اللي من هنا كنحيدهم. هادو ما كنرميهمش، كنحتفظ بهم حتى نديرهم مع الرفيسه ولا الكنافه. صافي دابا كنبقى نحل ورقة رقيقه بزاف، واحد الورقة يا سلام، كنبقى نحط بحال هكا في بلاستيكه. جبت الطحين دقيق الرطب وخلطت هذه باش غنبقى نلصق بالزهر وشوية ديال الماء. صافي دابا غنبقى نهز من هنايا. الجهة اللي حرشه كتجي من الفوق، كتجيش من التحت، باش تجيو الحنشات ديالنا زوينين. كنبقاو نبزطوها كامل الوسط هكا كامله. الجهه الحرشه كما قلت لكم ديما كتجي من الفوق. وعن إخراج الأمور الخاصة بين الزوج وزوجته إذا تقرر أن قيمة الستر هي قيمة محورية وأساسية في المنظومة القيمية الإسلامية، فلا بد أن نشير إلى المجالات التي يتوجب فيها السياكة الستر في الأمور العائلية الخاصة كتجي لصقه رائعه. كعلاقة الأزواج وستر هي المحنشه دابا ساليتها. عندي هنايا جوج طبقات كنفرقهم بميكا نتوما كتشوفوا. هنايا عندي جوج طبقات وهذا النص هذا. دابا فاش ساليت هاد المحنشه صاد صافي. دابا غنديرها في الفران انايا، غنبقى ندهنها نستفها هنا في الطبسيل. هاد الجهه هادي كنديرها مزيره بحال هاد الشكل هكا، ها شفتي، باش واخا تبغي تحل داك البلاصه اللي ملصقه ما تلقاش فين تحل، حيت اللوز كي يتنفخ في الطياب. عاوتاني نلصق وحيده مع وحيده ضروري بحال هاد الشكل هذا. هاد الجهه هادي اللي ملصقين بها كنديروها بحال الشكل هكا. وكنديرها في الفران تحمر من الفوق ومن التحت. كاين اللي كيدهنوهم بالزبده، انا غندهنوهم غير بزيت المائده باش تجي فيهم ديك التقرميشه ويجي اللون ديالهم ذهبي. هكا سيروهم مزيان. حاولوا تدخلوا حتى من الجناب وكلشي، واللي بغى يدير الزبده يديرها. انا ما كنبغيش ندير الزبده باش لا جلسوا مده طويله ما يديروش ديك نغمه الزبده. صافي المحنشه ديالي باش جبتها من الفران، شتي جات غير ذهبيه. صافي دابا غنبقى نهز وندير هنايا في العسل. بسم الله على بركه الله. نتوما راه محمره من التحت. سخونه. نتوما ما تحلت ما حتى شي حاجه. كنهضر غير بشويه، راه دابا 3:30 ديال الصباح. صافي دابا فاش المحنشه شربت العسل مزيان غنبقى نحيدها غير شويه بشويه ونديرها تقطر هنايا. بسم الله بهذا الشكل هذا غير بشويه. باش ما تهرش ديك الورقة ديالها. صافي دابا حطيتها بهاد البلاستيكه باش بردت المحنشه. دابا غنبقى نزين المحنشه ديالي. غنزينها باللوز محمر مهرمش وبالورد. غنديرها في هاد الكويرطات هادو. غير تزيين خفيف وصافي، ماشي ضروري اللوز. كاوكاو حتى هو الا كان محمر. نزيدو نزينو بهاد الورد، راه كيتباع عند اللي كيبيع المسائل ديال الحلوة. كاين اللي كيبيعوا بالشاصيات، كاين اللي كيبيعوا بالعبر هاد الورد. دابا غنبقى نستف الماء ليها في البواطه. هذه ما درت لها حتى حاجة، هذه التحتانيه درت لها اللوز، الفوقانيه ما درت لهاش، بقيت بغاو شوية هكا وشوية هكا. دابا غنبقى نستف ثم البواطه. بسم الله. هي كما قلت لكم هاد الجهة هذه اللي كنكونوا ملصقينها فاش كنزيروها في الطبسيل ديال الفران ما كتحاج، كتبقى صامته. ها انت تخافوش عليها تحل حيت كتكون مزيره، ما عندهاش فيه اللوز في هكا في يتنفخ، حيت اللوز في الطياب ضروري راه كيتنفخ في الطياب. دابا هادي ملي عند هاد الكاغيطه كامل تحت، واخا ما نديروش البلاستيكه باش ما ترطبش الورقة، غتغم بالبلاستيكه. والبواطه حتى هي عندها الغلاقه مزيانه، خص تبقى التهرميشه في ديك الورقة. ها هو الحبايب ديال الشكل النهائي ديال المحنشه. نتمنى من الله يكون هادشي واضح. قبلوا على اختكم، متنساونيش اخوتي من داك اللايك والجرس، كيبقى عليكم فضلا وليس امرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.